ألتان بيجيب اسكندر لعنده على غرفته حرصاً على سلامته. موريسون بيبرمج فاطمة على القتل، وإما بتروح لتنبه ألتان. فاطمة بتتسلل على غرفة ألتان، بتفكروا ألتان وبتحاول تقتله. أوسيب وألتان بينقذوا اسكندر وبيقدروا يمسكوا فاطمة. دينيس من خوفها أنها تنكشف بتقتل موريسون. أنا بس تسمع بمحاولة القتل بتقتحم جناح السلطان. اسكندر بيطلب الموافقة على زواجه من البنت. زليخة بتبعت زاروكا ورا غولي خان لحتى تثبت له وتثبت للسلطان إنه ابنها وريث العرش. مانيفا بتفهم إنه ماريسا عم تحاول تخدعها. محمد ونيل بيخطفوا ليديا. تعال لشوف. اللي يا خاين احكي فوراً. ماريسا كانت هون؟ ماريسا؟ ايه قصدي ماريسا نفسها. انت بتعرفها؟ يلا احكي. لا شو هي لا؟ ما بتعرفها؟ ما كانت هون أبداً. بس غولي خان بيك عم يقول غير هالحكي. شو؟ صدقني عم يتهيأ له. البيك طول الوقت عم يشرب، لهيك بيتهيأ له شغلات. عم يتهيأ له قلت لي؟ يلا روح نقلع من هون. كيف صرت غولي خان بيك؟ حاضرتك ارتحت؟ ايه صرت احسن بشوي. منشكر الله، منيح اللي صحصحت. بالمناسبة أنا هذا نوشورفان قلعته من الخدمة. كيف؟ ليش قلعته؟ قلعته من هون لأنه أنا ماني مرتاح له. انه كيف بتقلعه ما انا بحاجة خادم؟ طبعاً حضرتك ما تقلق، أنا رح ألاقي لك خادم غيره يكون أمين ومحترم. هلأ الناس المحترمين والموثوقين صاروا عملة نادرة هالأيام. ما بتعرف مع مين بدك تشتغل أو على مين بدك تعتمد، ما بتعرف شي. كرمال الأسباب هدول تراجعت التجارة تبعنا. ايه انا بعرف عن اي تجارة عم بتقول، فهمانك انا بيترو. طيب قلي شو بدنا نساوي؟ إذا نحن وين ما رحنا عم يضايقونا. طلع منيح حوالينا، الدوريات بكل مكان يا بيك، حتى المسافرين عم يفتشوهم. وإذا ملاحظ يا بيك بآخر فترة عدد المسافرين كتير صار قليل. اسمع لي لك شو بدك ياني اتستر على التهريب؟ انا التركي الارستقراطي ابن اخوه للسلطان، بدك اشتغل بهالتجارة المشبوهة؟ وشو بدك تشتغل غير هيك؟ ما أنت يعني بدك بهي المدينة بدك تأمن المشروب. انت كيف بتتجرأ على هذا الحكي؟ اهدى غولي خان بيك، أنا لما حكيت عن المشروب ما كان قصدي إزعجك. أما بخصوص التهريب يا غولي خان بيك فهو ما تهريب أصلاً، هاد بناء علاقات. يعني مشروعنا هو بناء علاقات اقتصادية جديدة لأنه القوانين قديمة وما عم تساعدنا، مو أكتر. انت عم تقنعني خاطر؟ ايه صح، مخاطرة صغيرة، وليش لا خلينا نخاطر. مثل مو حضرتك شايف نحن مو طالع بإيدنا شي نعمله. انا قلت لك ري، ما رح خالف القوانين، عندي وضع تاني. أنا هاد اللي قصدته. أنت هلأ رئيس البعثة التركية، يعني مو أي حدا. مين من الروس كلهم رح يشك فيك بشي. صدقني الشغل هاد اللي أنا هلأ ببساطة عم أقترحه رح يطالعك على وش الدنيا، رح يعطيك قوة جديدة. صدقني أنا بعرف الشي اللي عم أقوله. اسمع لك، يلي براسك اعمله على كيفك. أنا هلأ راسي صار يوجعني. ايه طبعا بكفي. أنا بعتذر لأني زعجت حضرتك، ما عاد رح أضايقك. روح. خدي كلي. نيل قلي، أنا بشو غلطت معك؟ ليش هيك عم تعمل؟
انت ما غلطتي معي ليديا. هلا بيدفعوا مصاري وانت بترجعي. انت شو عم تقول؟ نيل، اي مصاري هي؟ عن شو عم تحكي انت؟ اي مصاري؟ انت بتعرف انه انا ما معي مصاري نهائيا. زوجي سافر وترك كل الشغل فوق راسي، كله على كتافي، ما في غير ديونه يلي تاركها نيل. نيل انا كنت منيحة معك، خليني اروح نيل، خليني ارجع. ليش؟ شو في معي لتاخذوه؟ بترجاك نيل. منيحة؟ منيحة لأنك فوتيني على السجن، ما هيك؟ بدك تمشي؟ اي ما حذرتي. اهدي واهدي وكلي. ليش هيك عم يصير معي؟ لساتك شفقان عليها؟ شوف لقلك، فيك تاخدها وتخليها معك. بنسافر على تركيا وهنيك ما حدا رح يسألك هاي المرة مين بتكون، وهي ببلد غريب، يعني ما رح تهرب منك، ورح تكون انت سيدها وزوجها. لأنه أنا ناقصني قبلي حالي هالبلوة. لك كل عمري عشت من دون نسوان، بكمل البقيان مع مرة متجوزة. هاي مو ظابطة. سيدي هذا أنت؟ مو مبين يعني؟ وين الست؟ بغرفتها؟ لا. سيدي شو يلي عم تبربره؟ سيدي. أنا عم بسألك الست وينها؟ جاوبني، هي بغرفتها؟ لا عن جد غبي. سيدي لك شوفي شو قصتك، لكن قلع من وشي. سيدي ليديا، هي فيق، شو منيمك بتخدي؟ سيدي شوف شو رموا لنا رسالة. شو هاد؟ ليديا مخطوفة وطالبين فدية. ليش واقف؟ بسرعة على المخفر، نادي للشرطة فوراً سيدي. بسرعة عمل لك، ناديلن. وانت بعدين منشوف، حسابنا ما خلص. شو هاد؟ طالبين منك مبلغ كبير ها؟ بس بعتقد انك بتجمعه. انت شخص غني ومعك مصاري كتير يا سيد بيترو. انت برأيك اني ادفع للخاطفين المبلغ المطلوب وهيك بينتهي الموضوع؟ عن جد شي حلو. معناتها الشرطة مو ناوية تدور على زوجتي ولا تلاقيها. بنص النهار في مين فات على الفندق وخطفها، وانتم مو فارقة معكم كالعادة. اشرح لي طيب، شو حاجتنا للشرطة؟ ليش نخبرها؟ ما تعصب كتير، اهدى يا سيد بيترو. لكن شو؟ أنا من كل قلبي قلقان على ليديا إيفانيفنا، بس أنا مستغرب إنها اختفت بنفس وقت ظهورك أنت. في شي مو طبيعي. شو؟ يعني انت شاكك فيني اني خاطف مرتي؟
وقررت أنت إني عم ابتز حالي بالمصاري حتى رجعها؟ يعني أنا فهمت عليك شو قصدك بهذا الحكي ولا لا؟ لعلمك يا بيترو أفيريانوفيتش، الزوج دائما المشتبه فيه الأول بهيك قضايا. مفهوم. وشو تفسيرك إنه هذا الشيء لماريسا سوتنيك؟ ايه هذا لماريسا، أنا بعرفه. شوف، تفضل. أنت قصدك إنه ماريسا سوتنيك إلها علاقة بخطف زوجتك وطلب الفدية؟ وارد يكون هيك، لأنه هدول التنتين من زمان ما بيطيقوا طيب بعضهم. وليش ما بتفكروا إنه ماريسا كمان كانت هون وخطفوها؟ هذا الحكي مهم. شو؟ رحت رميت لهم مكتوب. وشو صار؟ لو انك شفت كيف صاروا يركضوا عليه الحراس وبيترو كمان، وبنفس اللحظة اجت الشرطة، وهي شغلة منيحة. هو أكيد جاي ومعه مصاري كتير، خليه يدفع ليرجع مرته. ايه طيب وبيترو ما قال إنه ممكن يدفع لحتى يطلع مرته؟ بعرفه واطي بس ما تخيلته يترك مرته هيك. مو هيك القصة. أنا رميت دليل بخص ماريسا، وهنن رح يدوروا على ماريسا، وأنا وأنت رح ينسونا نهائياً. فظيع أنت. يمكن تبرد بالمستودع. ما عاد تهدى بقى، صرعتني وأنت تحكي عنها. هي ما فكرت فيك قديش برت بالسجن. أنا رح أترككن. إيه يا سيد بيترو، أنا بنصحك إنه تدفع لهم الفدية، وهي الطريقة الوحيدة اللي فينا نضمن إنه ما يأذوها لزوجتك أبداً. لا، ما رح أعطيهم أي شيء. مو ناوي امشي مثل ما بدهم لهدول المبتزين. اليوم إذا بعطيهم بكرة بيرجعوا بيطلبوا أكتر لسه. شايف إنه الكل هون مو فارق معهم مصير ليديا أبداً. وأنا شايف إنك كتير مهتم فيها، وحابب أعرف بطريقتي كمان شو كنت عم تعمل هنيك بغرفتنا هي ونايم على تختي. يا ريت تفهمني. شو، ما عندك جواب؟ أنا رح جاوبك، عم اسمعك. بس بعدين. أكيد رح خبرك بعدين، بس هلأ رح دور عليها وانقذها لحالي. لحالي. اسمحوا لي. سيد بيترو، بركي لكان ليديا إيفانيفنا هربت من هون بعد ما اتفقت هي وعشيقة يورميلاي، وعم تطلب مصاري لتبتزك وتمثل إنها مخطوفة. وارد هذا الاحتمال، يمكن معك حق. لهيك أنا مستحيل إنه ادفع لحدا روبل واحد، فهمتني؟ ايه معك حق. خاطرك. بالتوفيق. كأنه ما في حدا هون. شو نايمين يعني؟ على شو مستعجل؟ ما رح نفوت على البيت. ما في داعي نخوف أصحابه، خليهم نايمين. نحن مالنا قطاعين طرق. وطيب وهلأ شو رأيك نطلع على المطحنة؟ تعالوا نطلع على المطحنة. نتدفى شوي ومن بعدها بنمشي. فوت وراي، هون أدفى من برا. أوه، هاي مرة.
مين انت؟ لا تقربوا علي لو سمحتوا. لا تخافي، نحن ما رح نلمسك. شو بدنا فيكي؟ عن جد؟ ايه طبعا. طلعوني من هالمكان، حبسوني بهالمطحنة وعم يهددوني بالقتل. مين هنين؟ واحد تركي كان معه سكينة وكبيرة كمان، والتاني قتال قتل عنده ايدين كبيرة بيقتلني بكل بساطة. وينهم هلا هنين؟ أنا ما بعرف، بيجوا بيعطوني خبز ومي وعم يستنوا يدفعوا لهم فدية عني. انا برأيي ننسحب، واضح انه الجماعة ما لهم سهلين. شباب خلونا نهرب. ايه اكيد. ايه لوين رايحين؟ طيب استنوا ما تتركوني. بترجاك. شو رأيك ناخدها؟ يلا جيبها. يلا تعالي. هن لازم يعطونا مصاري، مو نحن حررناها؟ لو ما انقذناها كانت ماتت ايه برضه. أمل مفروغ منه، ما انت مو اي وحده، انت ست محترمه صح؟ انبطحوا فورا. يور ملاي، عملكم ليش لحتى ننزل على الارض؟ يور ملاي. شبك نحن عم نوصل الست، شو صار لك؟ بدي اذبحكم. لك نحن اللي حررناها حتى سلام. اهدى شوي، اهدى. يور ملاي، انا فرجيكم. نحن ما عملنا انا اي فرجيكم شيء. يا اندال. قوم انت وياه تحرك. بتشوفوا حسابكم معي بعدين. فرجيكم. امشي معي. هي فوق ما عملنا معها منيحة؟ يعني بيترو رجع على البلد ورفض يدفع لي الفدية، ما هيك؟ واحد حقير. ومسمي حاله زوجي. شو رأيك بلاها الزواج وخليني اوديكي على الضيعة؟ واترك له كل أملاكي؟ أصلاً هو بيتمنى يصير هيك. ايه وبلاهم، المهم انه تعيشي. لا أكيد لا، حسابنا ما خلص، بدي حاسبه. هالحقير! نيل تعال فورا! اللي شو في؟ ليديا ما أنا هون. وكيف طلعت يعني؟ يعني انت ما بتعرف؟ ما بعرف. لا تكذب نيل، انت كنت تشفق عليها كل الوقت. ليديا تعبانة، ليديا بردانة، معناتها انت اللي هربتها. انت غدرتني يا خاين. عيد لشوف شو حكيت؟ ايه انت خاين. رفيق خاني، كيف فيك تخون هيك؟ صحيح مثل ما بيقولوا لا تآمن لقطاع الطرق. وأنا اللي عملتها. وهي ليكنا، أخيراً وصلنا. شكراً لك يا ورملاي. وهلأ شو؟ قررتي ترجعي لزوجك؟ مستحيل أرجع له، بس حقي ما رح أتركه أبداً. مثل ما بدك. ليكي ليديا أنت، إيه، قولي لي، ما بتعرفي شيء عن ماريسا؟ أنت وهي بنفس الوقت اختفيتوا. عن ماريسا؟ وحدة حقيرة مثلها ما بيهمني شو بيصير فيها. أنا رجعت. شو؟ احكي. شبعتي دوارة هون وهون؟ انبسطتي ورجعتي صح؟ شو هالحكي الفاضي هاد؟ شو لكان؟ من كل عقلك؟ شو اللي بدي أعيشه؟
مفكرني كتير مبسوطة معك؟ أنت عطول مسافر، عطول مسافر. يلا سافر. مثل ما أنت بتسافر براحتك، أنا بدي أعيش براحتي. فعلاً إنك سافلة. مو مشكلة، رح حاسبك على البضاعة المسروقة. شو؟ إيه، المسروقة يلي اختفت من المستودع. أي بضاعة هي؟ ما عندي وقت لضيعه معك، راجع لك. عم يستنوني هلأ بالسفارة. من وين جبتي هذا الخاتم؟ حبيبي جاب ليها. ليش عطول بتقولي حبيبي؟ ليش مو زوجك؟ مالكن مكللين؟ والولد اللي جبتيه كان ولد غير شرعي؟ ما قدرنا نتجوز. قلت لك السبب. انت ذنبك كتير كبير، وإذا بدك توهبي حياتك للرب لازم تفكري منيح كيف بدك تكفري عن هذا الذنب. بدك تضلي أسبوع على الخبز والمي، ولازم تقري كتب. سيرافيما، امريني يا أمنا. روحي جهزي لها غرفة. حاضر، شوي وبتجهز. ليديا أنت هون؟ ميشا، نشكر الله. المخفر كله استنفر لحتى يدوروا عليك. منيح إنك بخير. قولي لي وين كنتي؟ عدي. ميشا، هنن ربطوني وبعدين أخذوني غصباً عني وحبسوني جوات المطحنة. مو معقول هاد الحكي. ما عرفت أفكر بشو ولا شو أعمل. شو تعمل؟ أنا رح أقول لك شو تساوي. ميشا، أنت لازم تقبض على بيترو. مشان شو؟ على أي أساس؟ كيف مشان شو؟ مو هو اللي سمح للمهربين يحطوا بضاعتهم بالفندق؟ وهو يلي دبر خطفي، لهيك ما رضي إنه يدفع لهم الفدية ولا كان بده يعني أرجع. ليديا، إذا بتتذكري وقت لقوا عندك بالفندق بضاعة، زوجك كله ما كان هون. بيترو كان بروسيا، وبظن إنه صعب كتير إنه نقدر نتهمه. الاحتمال الأكبر الخادم تبعك له علاقة. هو هرب من السجن. إلا إذا بنثبت إنه يلي دبر عملية خطفك هو بيترو. مين الناس يلي أخدوكي؟ كانت ماريسا سوتنيك؟ بهيك حالة لكن رح أقول كان في قطاعين طرق بيرعبوا وفي معهم مرة. طيب. هي كانت واقفة بعيد عنا. كانت صبية مو طويلة ولا قصيرة. هي المرة على الأغلب بتكون ماريسا سودنيك. هي متفقة مع بيترو، مو هو عرابة، أكيد بتكون قايلت له. ميشا، ليش الكل بده يقتلني؟ ليش هيك عم يعملوا؟ بس قلي أنا شو عملت لهم؟ اهدي شوي. أنا هلأ رايح على المخفر ورح أعلن بحث عن ماريسا سوتنيك. صار ضدها كتير أدلة، وبعدين عن طريقها منصير منقدر نضغط على بيترو. برجع بشوفك. ايه، أنا رح استناك. شو هي قامت من الموت يعني؟ شو صار؟ الله أعلم وين راحت هي، بس وقتها ما كانت عم تتنفس. يلا روح، ما عندي وقت للمرة تبعك، هلا امشي خلصني.
هدول يا أمنا اللي سألوا عنك. مرحبا يا أخي، قلي. مرحبا فيكي يا أمنا. اتركينا شوي سيرافيما. بأمرك. ايه، بشو بالتاجر؟ هو الراهبة اللي شفتها قبل قالت إنكم ما بتاكلوا لحم بتديروا إلكم نمط حياة صحي. مزبوط هالحكي. إيه، لكن عندي سمك بحري، فطر بشهي، لبن بقر وزيت إذا بدكن. الحليب واللبن بفضل الرب موجودين عنا بالدير، والسمك بنجيبه من الضيعة وما بدي غير الموزعين اللي عم ناخد منهم لحتى ما يزعلوا منا. لهيك يا أخي ما بدنا شي. إيه، شو رأيك تدوقي وتجربيه؟ أنا جبتهم خصيصاً لإلك. يلا امشي. خطفوا ابنها، ساعدوني ساعدوني، خطفوا ابنها. كيف خطفوها؟ كيف؟ كان في تاجر برا وكان معه أغراض. لك بس فهمينا، هي كانت واقفة برا، كيف هيك صار؟ هو اللي خطفها، ما في مين له مصلحة أصلاً إنه يخطفها؟ كان معه واحد كمان، أكيد هن اللي خطفوها. ارحمنا يا رب ارحمنا، معقول كيف بيقدروا يخطفوا أمنا منيفة؟ نفشوها على العربية وأخذوها. أكيد هدول عصابة خطفوها مشان يطلبوا فدية. أنت ممنوع تطلعي من الغرفة. افتحوا هذا الباب وطالعوني. ممنوع تطلعي من جوا. افتحوا، أنا بقدر لاقيها، طالعوني. ما بنقدر نعمل هيك، من دون موافقة أمنا منيفة على طلعتك ما بنسترجي نطلعك. عادي. ديميان، روح جيب لي قلم ودفتر. ايه حاضر. نحن بنعرف انه ابنك شخصية مهمة بتركيا. هلا بتكتبي له انت مكتوب ليدفع فدية طالعك فيها. هذا بس أنا عمية، كيف بدي أكتب؟ لأنه ما بعرف إذا ابني عايش ولا ميت. ووين بدكم تدوروا عليه؟ وين مندور عليه؟ هاي مو شغلتك، نحن بنعرف وين نلاقيه. شغلتك تكتبي الرسالة بس. كنت عرفان، أنا كنت عرفان إنك عم تدعي العمى بس مانك عمية. اكتبي. ما بكتبه. اكتبي وإلا شو رح موت؟ أصلاً أنا من زمان جاهزة للموت، بس الرب مو رايد. وابني اللي عم تحكوا عنه أنا ما بعرف عنه شي. مرقني، لازم أحكي مع فاطمة. أمروني إني ما أدخل حدا. مزبوط، أمروا ما تدخل حدا مع عداي. عم قلك مو مسموح. شو إنك عنيد؟ وإذا أنا مضطرة كتير شوفها؟ أنا طبعا ممكن ما انتبه عليكي لو في شي لهاني، وبس بوقتها بتصيري جوا. فهمت عليك. مصاري ما في معي، بس بتصور هاد ممكن يوفي بالغرض ما؟ كيفك يا فاطمة؟ انت صرتي أحسن مو؟ ايه الحمد لله يا خانم. تتذكري دكتور موريسون؟ ايه بتذكره. وانت بتتذكري إنه هو يلي بعتك لعند ألتان؟ ايه بتذكره.
منيح إنك بتتذكري. معناتها قريباً رح تطيبي تماماً. قوليلي، لما كان الدكتور يعطيكي أوامر قبل ما تروحي كنت أنا موجودة؟ بظن أنت ما كنتي يا خانم. أنا ما بدي ظنك، أنا أكيد ما كنت. إيه أكيد ما كنتي هونيك بوقتها يا خانم. أنت عم تتعافي بسرعة فاطمة. تفضل. رشيد باشا، دينيس خانم برا. خليها تفوت. السلام عليكم رشيد باشا. وعليكم السلام دينيس خانم. شو جابك لعندي بهالوقت المتأخر؟ تفضلي ارتاحي. أنا أجيت لحتى أسألك عن الحارس الجديد يلي عينه السلطان إيده اليمين لشريف باشا اللي أنقذه الإسكندر. من وين إجا؟ يوسف؟ إيه يوسف. هو أساسه روسي، والروس هنيك بنادوله أوسيب، وهو صغير باعوه للأتراك وعاش عنا لأنه كان عم يخدم هون. من فترة زار روسيا ورجع من هنيك ومعه مكتوب عم يطالب فيه بحقه بعرش السلطان. معقول هالشي؟ هو محتال ولازم ينحبس لوقت طويل، بس آلتان أمر بشكل رسمي إنه نطلق سراحه. رشيد باشا، حضرتك عم بتسمي هذا الشخص محتال أو مجرم بسبب رغبة بريئة وبسيطة مثل أي حدا بيتمنى إنه يصير سلطان. ممكن يكون مجنون ببساطة. لا، هو مانو مجنون. بالمكر والدهاء يلي عنده كان بده يستولي على عرش السلطان. جاب من روسيا مكتوب معه على أساس إنه من أمه الحقيقية بتأكد فيه إنه هو بيكون ابن شرعي لمصطفى بيك، وبحسب قوانيننا بيكون قريب بالدم لمولانا السلطان. وكمان كان جايب خاتم معه، طلع كمان مزيف مثل كل شي اخترعه، وعطاياه تاجر روسي إجا معه من هنيك، والتاجر بالأساس هو اللي اخترع الحيلة وأقنعه. وين المكتوب؟ أعطيني إياه. بأمرك، بس هالمكتوب مزور وهلأ بتشوفيه. يوسف اعترف بهالتزوير، ومن وقتها عرفت إنه هن محتالين وجايين ينصبوا علينا. وضح، شو يعني اثنين محتالين؟ الأول يوسف والثاني آلتان. آلتان؟ آلتان بيقول عنه أخوه بالتبني. إيه، بس هذا بده إثبات. أساساً أنا عندي شك بأصوله، ويمكن شكي بمحله. خلينا نشوف. اعتمد علي رشيد باشا، أنا متأكدة إنه الله رح يساعدنا نتخلص من المنافسين الغير جديرين بالعرش. معك حق تماماً، المجرم ما له مكان بالقصر. امرهم يبعتوا هاد يوسف فوراً لعندي. بأمرك. وصل هي لرئيس الحرس. تفضل. قالوا لي إنك بدك تشوفيني يا خانم. مزبوط. فوت يوسف، اقعد.
ما حدا عرف إني سمحت لحضرتك تفوتي على الزنزانة لعند فاطمة. برافو. أنا كنت عرفانة. طلعت حدا موثوق ومخلص كمان. أصلاً هيك لازم يكونوا خدم مولانا السلطان. فيك تدوق. مد إيدك. شكراً إلك. أنت عم تخدم تحت إمرة شريف باشا؟ بس لشخص حريص مثلك الخدمة بالحرس تقليل قيمة. أنت أكيد بتستاهل، بس كمان كتار يلي بيستحقوا. معي حق ما؟ بصراحة أنا مو ضد إني أحصل على منصب، أحسن من إني أكون هيك تحت إمرة رئيس الحرس. وهذا عدل الصراحة، لأنه أنت يلي وقف القاتل. أنت أنقذت وريث العرش، ولهيك بتستحق مكافأة أكبر من هيك. أنا موافق معك يا خانم. إيه. ما أنك ملاحظ يا يوسف إنك عم تضرب على العالي؟ على العالي كتير. بس لنشوف. ما بعتقد إنه السلطان رح يعجبه إنه حدا عن طريق الكذب والخداع عم يحاول يوصل للعرش التركي. الرسالة طلعت مزورة، مو صحيحة. أنت بنفسك اعترفت. وما بعتقد إنه ألتان اللي على أساس أخوك بالتبني يقدر يساعدك. أنت أكيد بتعرف شو بيقدر يعمل السلطان مع هيك محتال. يمكن يرميه بحفرة مع التماسيح الجوعانة، أو يحطه على حبل المشنقة قدام المئات والآلاف من سكان اسطنبول، لحتى الباقيين ما يسترجوا يفكروا حتى تفكير إنهم يوصلوا لعرش السلطان. عن شو كنت عم بحكي؟ إيه صح، عن المكافأة على تصرفك البطولي. أنا بقدر أتوقعها، لأني بعرف شو اللي بدك يا أنت، بس بالمقابل لازم تنقلع من وشي، من القصر، وفوراً تسافر لبرا، برات تركيا. هذا كل شي رح أحكي لك إياه هلأ. أنت عم تتعلم بسرعة يا ألتان. عندي أستاذ منيح. شو رأيك؟ استنى شوي، بهي الحركة الشاه مات. عن جد فظيع. سامحني أستاذي، وبهيك بقترح ننهي البطولة اليوم. تمام. ألتان، أنا بدي قول. كنت بدي خبرك شغلة كتير مهمة. عفواً. أيوة. رشيد باشا؟ اعذروني، أنا ما كنت بدي أعطلكم. هو بصراحة دينيس خانم طلبت مني إجي لعندكم وقالت لي في شغلة مهمة، وبصراحة أنا ما بعرف شو كان قصدها أو شو اللي بدها تقوله. مو مشكلة، فوت تفضل ارتاح. أهلين فيك. مشكور. أيوة. حصل لنا الشرف عمر باشا. استناني هون خليك.
يوسف. تفضل. ألتان بيك، ممكن؟ تفضلي دينيس خانم. اعذروني يا سادة، اعذروني جماعتكم بهالوقت المتأخر، بس ببساطة ما قدرت أجلها. أنا أجيت لهون وجماعتكم كلكم لحقق العدالة. الشخص يلي أنقذ حياة ابن أخي اسكندر بسبب تواضعه طلب مكافأة كتير صغيرة ومعقولة، وأنا بشوف إنه بيستحق أكتر من اللي طلبه، وإنه يوسف أنت لازم تكافئه يا ألتان، لأنه هنن ما كان بدهم يقتلوا اسكندر، كان بدهم ياك. معك حق دينيس خانم، أنا ما كنت بسامح حالي أبداً لو قتلوا اسكندر وبغرفتي، وخصوصاً إنه أنا اللي أخذته لهنيك. وأنا كمان بدي كافئ يلي أنقذني بشي مناسب باللي عمله. هذا الشيء ممتاز ممتاز. يوسف، يوسف تعال لعندي. شوف يا يوسف، أنت بتستحق عنا مكافأة كتير كبيرة. أنت أنقذت حياة اسكندر وكمان أنقذت حياتي. اطلب أي شي مني وأنا رح أعطيك أي شي بتريده من اللي بملكه بهالقصر، لهيك بس قلي. يلي رح أطلبه أنا بتملكه حضرتك من غير أدنى شك. وشو هو؟ احكي وأكيد رح تحصل عليه. بتمنى تعطيني جاريتك الروسية من الحرم ليك، أنا